انا لو اريد احسبها شنطتني الدنيا، وبالاخير انت يصير وياي مثلي. اللي اعطتني اياه شنهي؟ اعطتني زوجه، اعطتني اولاد، اعطتني بيت، اعطتني سيارة، اعطتني مبلغ فلوس، مو هذني لو لا؟ زين شنو خذت مقابلهن؟ اعطتك بلاش لو خذت منك؟ شنو خذت؟ الاسود صار ابيض والقريب صار بعيد ما اشوف بعد، والحيل مالي من اقوم هم ما بيه، مو شبابي خذته، عمري خذته. زين بالله احسب اللي انطتني اياه اغلى لو اللي خذته اغلى. هسه انا لو احتاج عمل ويقولوا لي مليار، هو شو اسوي يعني؟ يقول لهم لا خلنا نموت، المليار اعز، لا المليار وبيع السيارة والدين وبيع الحوش على مود اظل شهر، مو على مود اظل سنة. اذا هذا اللي انا عفت الدنيا كلها انفقت على مود جمعه، حاضر انطيب لحظة ما يخالف. هسه اعطتني ذن الدنيا وخذت العزيز واعطتني، خذت الكثير واعطتني القليل. زين خلنا نطلع بي. هسه انا انت غلبتيني يا دنيا، انت غلبتيني، خذيت العزيز اعطيتيني الذليل، اخذت الغالي اعطيتيني الرخيص، مو هيك لو لا؟ خب خليني اطلع بي. قالت لا ابد، كلهن ذبهن هنا وتمشي. انت جيت عريان تطلع عريان، عجيب يعني. حتى الخذيتيت مني بي. قالت ايه اخذه، او تاليتها تطلع ايد خالية، عينك على الدنيا. هذا الملك يقول رحم الله شيخ فلان، نصحني حي ونصحني ميت. هذا الشيخ كان ينصح الملك، وبالتالي قال لهم اذا متت تعدون جنازتي من يم الملك وتطلعون ايدي من الجنازة. ليش تطلعون ايدي اليمنى؟ لان الملك ناطيه محبس كان، فطلعوا ايده خالية. شي يقول للملك؟ يقول له حتى المحبس البيدي خذوه، هاي ايدي خالية. قال لهم رحم الله فلان نصحني حيا وينصحني ميتا. اذن لا تنسى نصيبك من الدنيا. اذن شنو دوري؟ خاف واحد يسأل يقول زين شو اسوي انا؟ انا اقول لك شو تسوي. انت خلي بالك ان ذيك الدنيا ذيك المقر، هذه عبرة، هذه حالة خاصة، هذه سفر، هذه غربة. فمن هاي القاع اللي انت بيها حاول تنقل، تحول. اعتبر نفسك في دولة ثانية وتريد تحول. شلون تحول؟ بنوك مختلفة. ادري هو عملي، شلون احوله؟ اذا اجي القى باجة بالطريق، واحد ما اديده، هذا باجة، هذا بنك. تجي انت جايب ال1000 غران، مو العنوان قربة الى الله. اذا لا والله حتى فلان يشوفني، تبين الحوالة لفلان مش الى الله. دير بالك تروح تلقاه عند فلان، والله حتى يقولون فلان ينطي، حتى يقولون فلان يقرأ قرآن، حتى يقولون فلان يصلي، هاي كلها مو قربة إلى الله، قربة إلى عبد الله، تروح تلقاها مدري وين. لكن خالصة بينك بين الله، هالشكل قربة إلى الله، بس يسديده طقت حوالي.